مرحبا. راح نساوي اليوم البطاطا المشوية والمحشية لحمة. راح نجيب بطاطا صغيرة نقية، راح نليفها منيح كتير بالصابون وبعدين ننشفها. بعدين راح نجيب شوكة ونثقبها. هلا نحن راح نشويها بالفرن. ممكن اذا كنتي مستعجلة تحطيها على الميكروويف وتشويها لبين ما تستوي. طلعنا البطاطا من الفرن وراح نشوف اذا استوت البطاطا. أنا حضرت حشوة اللحمة من قبل. رح يلزمنا 1 بصلة كبيرة مفرومة ناعم، قليتها بالزيت على النار لبين ما صارت شقرة. وبعدين حطينا نص كيلو لحمة مفرومة كمان لبين ما استوت قليناها. بعدين رح يلزمنا 1 معلقة صغيرة بهار، نص معلقة صغيرة قرفة، ونص معلقة صغيرة هال والملح حسب الرغبة. رح نقطع هلأ البطاطا بالنص بالسكينة وبعدين رح نحشيها باللحمة. رح نحط هلا المايونيز مع الخردل ونحركهم مع بعض. رح يلزمنا 1 كاسة مايونيز مع معلقتين كبار خردل. بعد ما خلصنا حشي البطاطا باللحمة رح نحط المايونيز مع الخردل. رح نحط على كل بطاطاية 1 معلقة كبيرة. رح نحط هلا الكاتشب على كل بطاطا، وكمية الكاتشب اختيارية حسب الرغبة، ممكن تحطي شوي أو ممكن تحطي كتير. بعدين رح نجيب جبنة الشيدر شرايح أو المبشورة حسب المتوافر عندك بالبراد ونحط فوق كل بطاطا. وبعد ما نخلص رح نجيب زعتر الأوريجانو ونرش على كل بطاطا. صفينا البطاطا بصينية تيفال، رح نشويها بالفرن يدوب 10 دقايق لربع ساعة بس لبين ما تذوب الجبنة وتسخن وتدفى البطاطا. صحة وهنا. تابعوني على الفيسبوك واليوتيوب لمزيد من الوصفات سويت سبايسي.